وينك؟ زبط الخيمة مزبوط، انا رايح على الخيمة الثانية شوي وجاي. لشوف شلون بدي تزبط معي الامور. ايه شلون بدي اقعد مرت الاولية؟ والله ما نعرف ايش بدي اقول لها، الله يستر ما تطردنا. لانه عارفه الصواب هذا مو هين عليها. الله يمرق هالنهار هذا على خير وتقبل هالشي هذا. جيزه وتجوزنا ما ظل لنا حجه، بس ايش يطلع عاد هي وياها ما اعرف. هذا مو نصيبنا. اوف شعيصمل ولابس ابيض زاد ومنتهية. يخرب بيتكم يا هالزلمه اذا حدا يقدر لكم. ويلاه ويلي، هذا مو عمي ابو مرتي، شلون نجيب وجهي هيك؟ ده جيبه هذا نصيبنا. السلام عليكم، شلونك عمي؟ اهلين وعليكم السلام، اهلين وسهلين نسيب اهلين. يا عمي تراني تجوزت، لا تفكر كره ببنتك او اني ما اريدها، والله ترى هي اغلى علي من روحي، بس عاد نصيب. والله يا عمي اللي تسميني هيك تدير بالي عليها اكثر. ما شاء الله نصيب وتدير بالك عليها اكثر، مبين عليك داير بالك عليها كثير. يا نسيب لا تبرر لي ولا شيء، ما ابو زلمة هينة مرته عليه، وما اقدر اقول لك اني او غيري هذا غلط، لانه الشرع حلل وحده واثنين وثلاث واربعة، وانت الشيء اللي سويته مو غلط، بس اهم شيء تحكم بالعدل، وبنات الناس مي لعبه. لا يا عمي والله باذن الله اللي اقدر عليه ما راح اقصر. اعرفك نسيب اعرفك، فرح بهالكم يوم خاطرها مكسور، دير بالك عليها شوية. ابشر عمي ولا يهمك، باذن الله ما ينقص الشيء. اوف احسن شيء الواحد دي حكي ماني عرفان. اخ الله يساعدك يا فرح، ايش دي يصير قلبها يا هيبة يصير. ايش دي يصير يا بنتي يا رهف؟ يعني بو حرمه تاكل حرمه؟ ما تاكل يا هيبة، بس الموضوع صعب. الصعب يا بنتي كل شيء بالشرع ما ينزعل منه. يا الله حلل الزلمة وحده واثنين وثلاث واربعة، اعاد على كيفي وكيفك. يا هيبة صحيح شرع على عيني وراسي، بس على الحرمة ما بو اصعب منه. يا بنتي ديرا بالكن على الزلمة من الاول، تظل تهمنا الزلمة لمن اخر شيء يتجوز بعدين تقول والله صعب. يا هيبة اكثر من هيك؟ ايه اكثر، وحدتشن بعد ما تتجوز ب6 7 سنين تلتهي بظناها وكانه ما ظل عندها زلمة خالص، يظل زلمة ينجهل ويدحش لمن اخر شيء يتجوز، بعد ما يتجوز عاد تصير حريصة وتدير بالها. ايش مدريني يا هيبة احسن شيء. ايش مدري كان؟ اي والله شيء يزعل، بس جدي حكي الواحد ماني عرفان. اوف يا رب تعيني احسن شيء، صعب. اوف والله قلبي قام يطب لحاله. يا اما هي انا ابويا.